Bonjour mes chers élèves, aujourd'hui on va aborder le chapitre 2, la reproduction sexuée chez les plantes sans fleurs. C'est un cours dédié aux troncs communs sciences. Dans l'introduction, les plantes sans fleurs, comme les algues, les mousses et les fougères, n'ont ni fleurs ni graines. Donc ici on parle des plantes sans fleurs. العكس ديال الشابتر الأولى شفنا les plantes à fleurs. هاد النوع ديال les plantes ne produisent pas les fleurs ni graines. Donc لا تنتج لا أزهار ولا البذور. كمثال غادي نشوفوا les algues, les mousses et les fougères. الطحالب ثم الحزازيات ثم السرخسيات التي تدخل يعني في هذه المجموعة الكبيرة ديال les plantes sans fleurs. Pendant la période de la reproduction sexuée, ces plantes produisent des gamètes mâles et des gamètes femelles. بطبيعة الحال هنا نتحدث على la reproduction sexuée, donc l'intervention des gamètes mâles et des gamètes femelles. ضروري هاد النباتات تنتج لنا les gamètes mâles et les gamètes femelles باش نهضروا على la reproduction sexuée. Généralement les gamètes mâles sont libérés dans l'eau. Donc غادي نركزوا على هاد العامل ديال الماء اللي كيلعب الدور في لا فيكونداسيون عند هذا النوع ديال النباتات. دونك لو بور فيكوندي لي غاميت فيميل. في الغالب لي غاميت مال كتكون كتسبح في الماء من اجل يعني الوصول لهاد لي غاميت فيميل اللي غادي نشوفو في هذه لا بارتي ديال لا ريبرودكسيون سيكسيي شي لي بلانت سون فلور. Donc les questions qui se posent: où se localisent les organes reproducteurs chez les plantes sans fleurs? Donc غادي نتعرفوا على les organes reproducteurs عند هاد les plantes وكذلك la localisation ديالها. Comment s'effectue la reproduction sexuée chez les plantes. ثم غادي نشوفوا كيف تتم هذه العملية ديال التوالد الجنسي عند هاد النباتات. Donc on va commencer avec la première partie, la reproduction sexuée chez les algues. Donc غادي نتعرفوا على بعض الخصائص ديال هاد لي زالغ. Les algues sont des végétaux chlorophylliens vivant en majorité dans un milieu aquatique marin ou dulcicole. Donc بالنسبة لي زالغ فهي من بين النباتات كلوروفيليان يعني المنتجة لليخضر، للنباتات يخضرية تعيش يعني معظمها في الأوساط المائية، سواء يعني كان وسط بحري أو كذلك مياه عذبة. Ils sont dépourvus de tiges, de racines, de feuilles et de fleurs. إذا كما قلنا فهي نباتات لا تنتج الأزهار، كذلك ما عندهاش الأوراق، يعني ما كنهضروش على الأوراق مثل النباتات الأخرى اللي هي أفلور. كذلك ما كنهضروش على لي غاسين، ما عندهاش لي غاسين، ثم كذلك تيج. دونك غادي نشوفوا أن هاد لي زالغ تختلف كثيرا عن النباتات العادية التي تحتوي على هذه العناصر. Certains sont unicellulaires. دونك كما كنشوفوا هنا بعض هاد لي زالغ فهي unicellulaire، يعني أنها تتكون من خلية واحدة ميكروسكوبيك، وتتكون بطبيعة الحال من جميع العناصر المكونة للخلية النباتية، خاصة الكلوروبلاست اللي قلنا. دونك باش كتكون عندنا نباتات يخضرية، كلوروبلاست المنتجة لليخضر، ثم نويو سيتوبلازم، فغوى المميزة للخلايا النباتية، وكذلك عناصر أخرى مثل الميتوكوندري لإنتاج الطاقة، ثم لاميدون النشا كمواد عضوية تنتج من طرف هذه الخلايا. D'autres espèces sont multicellulaires et peuvent atteindre des tailles impressionnantes. Donc البعض الآخر من هذه النباتات فهي pluricellulaire ولا multicellulaire، دونك متعددة الخلايا كما كنلاحظوا هنايا، كتكون عملاقة، يعني يمكن أن تصل حتى ل 45 متر ديال لا لونغور. دونك كما كتلاحظوا معايا هنايا كمثال عندنا مثلا هنا واحد لالغ ملتي سيلولير اللي كيتكون من واحد الكرامبون باش كيتفيكسا بواسطته يتم تثبيت على الصخور مثلا ديال شاطئ البحر إذا كانت بحرية. ثم عندنا هاد لافورم ديال التيج كنسميوها ستيب، دونك ما كنهضروش على التيج بالنسبة لي زالغ. ثم عندنا الفخوند، دونك هذا الجزء العلوي ديال النبات. ثم بالنسبة للنبتة كاملة نتحدث عن طال أو لا يعني خدم نبتة واحدة عبارة عن طال، دونك مكون من 3 عناصر أساسية: crampon, stipe et fronde. Les algues sont de couleurs très variées: bleu, brune, rouge, vert, etc. دونك بالنسبة لهاد لي زالغ كتميز بألوان مختلفة متنوعة. ممكن نلقاو لي زالغ بلو أو لا برون
ثم كذلك rouge أو لا verte. Il se multiplie selon des modes variés végétatif, asphyxié ou succié. بطبيعة الحال بالنسبة للتوالد ممكن أن يكون فيجيتاتيف يعني دون تدخل الأمشاج أو ما يسمى asfixié أو bien succié اللي غادي نشوفو في هذا الدرس. دوك هنا غادي نبداو مع لو فوكس فيزيكولو كمثال بالنسبه لي زالغ برون. سيت اون الغ برون مارين اذا يعيش في مياه البحر كي في اكروشي او روش سور لي كوت دو لوسيون اتلانتيك. دونك كنلقاو هذا النوع ديال لي زالغ في السواحل المحيط الاطلنطي يعيش يعني فيكسي سور لي روش اللي كتكون في هذه الشواطئ الصخور اللي كتكون في السواحل البحريه. دوك الا لاحظتوا معايا هذا الالغ الشكل ديالو صورة في الطبيعة فهو يتكون من ما يسمى لي كونسيبتاكل. غادي نشوفوا ان هاد الكونسيبتاكل ممكن تكون فيميل او بيان مال. ثم عندنا ما يسمى لي فلوتور وعندنا بالنسبة للطال دونك النبتة كاملة كنسموها طال. ثم كرامبون اللي هضرنا عليه باش كتفيكسا على الصخور. Donc, premièrement, organisation de l'appareil reproducteur femelle. Les conceptacles sexuels femelles de couleur verte olive sont constitués d'ogones, lieu de formation des gamètes femelles. Ces derniers sont haploïdes, immobiles et de grande taille. Donc, بالنسبة للجهاز التوالدي للأنثى عندنا ما يسمى les conceptacles. donc كما تشوفوا معايا هنا عندنا كوب ترانسفيرسال d'un conceptacle chez Fucus vesiculus femelle. دونك عندها الأنثى. عندنا مكان إنتاج الأمشاج ما يسمى لوغون يعني أن كل كونسيبتاكل يتكون من مجموعة من لي زوغون وداخل هاد لي زوغون يتم إنتاج الأمشاج الأنثوية. دونك هاد لي كونسيبتاكل بالنسبة كيفاش كنفرقوها عن المال فهي كتميز كونها فيرت اوليف بينما غادي نشوفوا لي كونسيبتاكل شي لو مال كتكون اورانج. بالنسبه لي زوغون قلنا ليو دو فورماسيون دي غاميت فيميل يعني مكان انتاج هاد الامشاج الانثويه. بالنسبه للمميزات ديال لي غاميت فيميل عند هاد النوع فهي بطبيعه الحال ابلويد. دونك دائما لي غاميت كتكون ابلويد يعني حاديه صغرى صبغية N. ثم إيموبيل يعني غير حركية بدون حركة أو عديمة الحركة. ثم دو غروند تاي إذن كتميز بواحد لاطاي كبيرة مقارنة بطبيعة الحال مع لي غاميت مال. دوك بالنسبة للكونسيبتاكل سيكسيال مال دو كولور اورانج العكس ديال الفيميل قلنا فيرت اوليف. دونك هنا اورانج كونتيان دي زونتيريدي. دونك بالنسبة للفيميل كنهضروا على لي زوغون وبالنسبة للذكر كنهضروا على لي زونتيريدي. لي زونتيريدي اللي هي ليو دو برودكسيون دي غاميت سيت فواسي دونك لي غاميت مال ابلي انتيروزويد. بالنسبة لي غاميت مال هنا كنسميوها كذلك لي زونتيروزويد. سي ديرنيي سون دو بوتي تاي اي موبيل غراس او فلاجيل. دونك نفس الشيء هنا عندنا كوب ترانسفيرسال دان كونسيبتاكل شي فوكس فيزيكولو مال وبداخلها كنلقاو ما يسمى لي زونتيريدي حيث يتم انتاج الامشاج الذكريه اللي هي هذه المره امشاج حركيه. دونك عندها لي فلاجيل ما يسمى صوت او لا اصوات باش كتحرك. علما اننا سابقا قلنا ان لي زال كتميز كونها يعني تحرر هذه الامشاج في الماء وبالتالي لكي تتحرك في اتجاه الامشاج الانثويه كتكون عندها هذه لي فلاجيل باش كتحرك في اتجاه الامشاج الانثويه اللي قلنا انها كتكون كبيره الحجم وعديمه الحركه. دونك العكس ديال الامشاج الذكريه اللي هي صغيره الحجم كما قلنا اذا فهي موبيل غراس لهاد لي فلاجيل هادو باش كتحرك او باش كتسبح في الماء. La formation des gamètes chez le fucus. Donc à l'intérieur des gamétocystes mâles, la cellule mère des gamètes, 2N égale 64, subit la méiose et donne 4 cellules haploïdes N égale à 32. بطبيعة الحال gamétocyste mâle أو يعني مكان إنتاج هذه الأمشاج الذكرية la cellule mère des gamètes 2N égale 64. دونك هنا عندنا خلايا الأم ديال الأمشاج ثنائية الصيغة الصبغية بعدد الصبغيات دونك 64 صبغ. يعني عند هذا النوع ديال لي زالغ اللي هو فوكس عنده يعني 64 صبغي في النواة ديالو. دونك سوبي لاميوز قسم الاختزالي. لاميوز دائما نعقلوا على هذه لاميوز هي اللي كتعطينا دائما الامشاج بحيث اذا تختزل
كتختزل هاد الجزين وكتحولها لإن، كندوزو من ديبلويد لأبلويد. دونك من 64 كنختزلوها ل 32. علاش؟ باش عاوتاني باش نرجعو لهاد 64 بعد الإخصاب اللي هو عدد الصبغيات عند هاد النوع ديال لي زالغ. دونك دائما la méiose donne 4 cellules haploïdes. Ces cellules subissent la croissance et la différenciation pour donner 64 entérozoïdes qui se libèrent après l'ouverture du conceptacle dans l'eau de mer. دونك هنا بالنسبة لهاد لي سيلول اللي كنحصلو عليها بربعة كتعرض لا كرواسونس. دونك ملي كنهضرو على لا كرواسونس عندنا لا ميتوز. لا ميتوز هي اللي كتساهم يعني في التكاثر الخلوي، وبالتالي إذا تحافظ على نفس عدد الصبغيات اللي هي 32 أو نفس الصيغة الصبغية أبلويد. إلى ديفيرونسياسيون بطبيعة الحال كل خلية من بعد ملي كنحصلو على 64 خلية كتوقع عليها لا ديفيرونسياسيون باش تحول لي زونتيروزويد أو الأمشاج الذكرية كي سو ليبير أبخي لوفيرتور دو كونسيبتاكل دون لو دو مير. بطبيعة الحال كما قلنا فيتم تحرير هذا الأمشاج بعد ذلك في مياه البحر. نحاولوا نعقلوا على هذا العدد ديال لي زونتيروزويد دونك 64 باش من بعد نقارنوها مع عدد ديال الأمشاج الأنثوية التي سيتم تحريرها كذلك. دونك هنا عندنا واحد النبتة اللي هي ذكرية، ثم عندنا نبتة أنثوية، عندنا إنتاج الأمشاج الأنثوية على مستوى كونسيبتاكل فيميل، ثم هنا إنتاج الأمشاج الذكرية على مستوى الكونسيبتاكل مال. دونك بالنسبة للمال اللي شفنا هنايا دونك كما كتلاحظوا معايا على مستوى هذا الكونسيبتاكل يتم إنتاج عدد كبير ديال الأمشاج، ثم من بعد يتم تحريرها في ماء البحر لتلتقي بعد ذلك مع الأمشاج الأنثوية. Donc la formation des gamètes دائما chez le focus هاد المرة عند la femelle. La production du gamète femelle se fait dans le gamétocyste femelle à partir d'une cellule mère qui subit une méiose pour donner 4 cellules haploïdes. Donc نفس الشيء دائما الميوز اللي كيعطينا 4 ديال الخلايا أحادية الصيغة الصبغية haploïde N. هنا كذلك غادي نحصلوا على N égale à 32 من واحد الخلية أم اللي هي 2 N égale à 64 كما شفنا. يعني بالنسبة لهاد الفوكس قلنا عنده 64 صبغي على مستوى النواة ديالو. Ces dernières subissent une multiplication donnant 8 cellules. دونك إلا عقلتو بالنسبة للأمشاج الذكرية قلنا كنحصلو في الآخر على 64 خلية اللي كتوقع عليها لا ديفيرونسياسيون باش تعطينا لي زونتيروزويد. بالنسبة للأنثى فقط 8 خلايا، وبالتالي 8 ديال لي غاميت فيميل أو لا سكون نابيل لي زوسفير. دونك هنا بالنسبة لكونسيبتاكل فيميل يعني واحد العدد محدود من الخلايا كنحصلو عليها داخل هاد الكونسيبتاكل. دونك 8 خلايا أنثوية، بالتالي مشيج أنثوي. كما كتلاحظوا هنا عندنا واحد الحجم اللي هو ولا واحد لاطاي اللي هي كبيرة مقارنة مع لاطاي ديال لي غاميت مال. ولي غاميت مال دونك كتكون بعدد كبير يتم تحريرها في الماء. نفس الشيء بالنسبة لهاد لي غاميت فيميل، ثم بعد ذلك إذا تلتقي فيحدث ونابيل لا فيكونداسيون. دونك الهدف من هذا العدد الكبير ديال لي غاميت مال يعني باش نرفعوا من الاحتمال حدوث هذا الإخصاب، لأن كل ما كان العدد كبير كل ما كان إمكانية حدوث الإخصاب أكبر، علما أن مياه البحر فهي تتحرك. يعني غادي نفقدوا واحد العدد كبير من هذه الأمشاج الذكرية، وبالتالي باش نرفعوا من لا شونس ولا من حدود حدوث ديال الإخصاب خص يكون العدد ديالها كبير جدا. Donc de la fécondation chez le focus. Après leur libération dans l'eau de mer, les gamètes mâles entourent le gamète femelle. Donc كما قلنا يتم إحاطة هاد الجاميت فيميل بواسطة عدد كبير من لي جاميت فيميل من أجل يعني حدوث الإخصاب دائما اللي قلنا كيكون يعني خارجي à l'extérieur. يعني دونك كنهضروا على fécondation externe. Un des entérozoïdes pénètre à l'intérieur de l'osphère. Donc واحد المشيج ذكري فقط هو الذي يدخل يعني l'osphère المشيج الأنثوي. Et les deux noyaux mâle et femelle fusionnent et donnent lieu à une cellule diploïde appelée zygote أو لا œuf. دونك كنحصلوا على بيضة من خلال يعني الاندماج ديال هاد النواة الذكرية مع النواة الأنثوية، وبالتالي إذا نتحدث عن حدوث الإخصاب الزيغوت أو اللوف فهي واحد الخلية اللي هي ديبلويد، علما أن عندنا دو نوايو N بلس N الذكرية ثم الأنثوية. دونك هنا كنحصلوا على خلية بيضية اللي هي دوزين اللي كتشبه الخلية الأصلية ديال الأمشاج، وبالتالي إذا النوع ديال هاد لي زالغ اللي هو فوكس. دونك 32 زائد 32 باش نحصلوا عاوتاني على 64 صفر. لا سيلول اف
zygote entre une division donnant un embryon. وهكذا إذا الخلية البيضية تعرض لعدة انقسامات مباشرة. دونك لا ميتوز عملية التكاثر لكي نحصل على يعني واحد الامبريون، واحد الجنين، ثم بعد ذلك إذا الحصول على نبتة ألق جديدة فوكس فيزيكولو سواء مال سواء فيميل. N'oubliez pas de liker, partager et surtout d'abonner. À bientôt.